Sciences pour 6e primaire. Unité 3. Les constituants de l'enveloppe atmosphérique. Leçon 1. Le gaz dioxygène. الوحدة الثالثة. مكونات الغلاف الجوي. الدرس الأول. غاز الأكسجين. L'enveloppe atmosphérique entoure la Terre. الغلاف الجوي بيحيط بالأرض. Elle est attirée vers la Terre sous l'effet de l'attraction terrestre. يعني هو بينجذب للأرض أو بيحافظ على مستوى المسافة بينه وبين الأرض عن طريق الجاذبية الأرضية. De quoi se compose l'enveloppe atmosphérique de la Terre? هو الغلاف الجوي ده بيتكون من إيه؟ On a étudié auparavant que l'enveloppe atmosphérique se compose d'un mélange de gaz. احنا خدنا قبل كده ان بيتكون من العديد من الغازات. premièrement le nitrogène 78%. عندنا غاز النيتروجين او ساعات بنقول عليه الازوت، هو بيمثل 78% من l'enveloppe atmosphérique. deuxièmement le dioxygène 21%. وتاني اكسجين معانا هو الديوكسيجين او الاكسجين 21%. وautres gaz comme le dioxyde de carbone, la vapeur d'eau, l'argon, le néon, l'hélium، كل دول بيبقى التو بتاعتهم او الكوانتيتي بتاعتهم جوه الانفلوب اتموسفيريك نسبة بسيطة جدا. والميلانج بقى اكتر حاجة زي ما خدنا بالنا ان الجاز هو النيتروجين، هو الجاز الكبير اللي موجود في الانفلوب اتموسفيريك، وبعد كده ديوكسيجين، وبعد كده بقيه الجاز، واقل حاجه الديوكسيد دو كربون والفابور دو لوتر جاز. لو رول دو لانفلوب اتموسفيريك، ايه هو بقى دور الغلاف الجوي؟ ليه دو رول. Premièrement, elle protège la Terre à travers l'absorption des rayons ultraviolets provenant de l'espace externe. يعني هو بيحمي الأرض، هو الغلاف ده لحماية الأرض من امتصاص الأشعة فوق البنفسجية اللي جاية من الفضاء الخارجي. يعني الغيان دو سولي اللي هي الغيان ضارة، غيان ويزيبل، هي ultraviolet. الغلاف الجوي ده بيمنع امتصاصها وبيقلل ان هي تخترق الغلاف الجوي. يبقى الغلاف الجوي بيحمي الارض من الاشعه الضاره دي، لان هي لو الانسان تعرض ليها تبقى ضاره جدا وبتسبب امراض خطيره جدا للانسان ومش هيقدر يستحملها. فكده لا بروتكسيون، اول حاجه لا بروتكسيون دو لا تير. دوزيامون elle modère la température sur la surface de la terre. يعني ايه؟ يعني ان هي بتظبط الحرارة، درجة الحرارة على الأرض. يعني ما بتخليش درجة الحرارة بتبقى معتدلة، ما بتبقاش حار جدا وما بتبقاش باردة جدا. يعني هي دلوقتي لو ما كانش فيه غلاف جوي كانت ممكن تبقى نبقى متعرضين للشمس جدا، فهتبقى درجة الحرارة عالية جدا. فدول الدو رول دو l'enveloppe atmosphérique. Dans l'enveloppe atmosphérique se trouvent de grandes quantités de corps suspendus. في الغلاف الجوي بيبقى فيه موجود كمية كبيرة جدا من الأجسام الصغيرة. الأجسام دي مالها؟ Ces corps sont de fines particules de poussière, fumée et des gaz qui résultent des usines, des voitures, des locomotives et des bateaux. يعني الأجسام دي عبارة عن جزيئات صغيرة جدا من التراب والأدخنة، مزيج من التراب والأدخنة والغازات، اللي ناتجة عن إيه؟ عن عوادم السيارات وعوادم المصانع والمواصلات وعوادم كمان المراكب والقطارات، كل وسائل المواصلات. طيب ces corps suspendus sont considérés des polluants de l'air. طبعا هذه الأجسام بيعدوا ايه؟ بيعتبروا ايه؟ ملوثات للجو، بيؤدي للبوليسيون de l'air. طب cependant ils sont utiles à la condensation de la vapeur d'eau et sa chute sous forme de gouttelettes de pluie ou de neige. رغم كده هم مفيدين في ايه؟ في ان هم بيساعدوا على تكثف بخار المية
وطبعا تكثف بخار الميه. بخار الميه ده جاي منين؟ من ميه البحر وميه الانهار، او كل الانهار والمحيطات والبحار اللي موجودين على سطح الكره الارضيه، اللي بيتحول بسبب البارتيكول دول او الكور سوسبوندي دول، بيؤدي الى كوندنساسيون دو لا فابور دو، بيؤدي الى تكثف الابخره اللي طلعت، او بعد ما هي الشمس بخرت الميه بتاعت المحيطات والبحار والانهار، هيحصل فيها ايه؟ هيحصل تكثف وتتكون سحب. السحب دي بتحصل لها ايه؟ بتتحول طبعا لايه؟ لقطرات من الميه، وممكن يسقط امطار بعد كده، بعد اصطدامها يعني ببعض بتسقط امطار وبيسقط الثلج. يبقى البوليسيون دو لير او البارتيكول دو بوسيير فومي دي غاز دول اوتيل، رغم ان هم نويزيبل بسبب ان هم بيؤدوا البوليسيون دو لير، هم كمان اوتيل. يبقى ليهم ايه؟ ليهم افانتاج وليهم ديزافانتاج. هم الديزافانتاج هم البوليسيون دو لير. طب l'avantage هي الكوندنساسيون de la vapeur d'eau et la chute de la pluie. Les composants de l'enveloppe atmosphérique. هنا هناخد l'enveloppe atmosphérique qui entoure la Terre. De quoi se compose؟ بيكون من ايه الغلاف الجوي ده؟ بيكون من ايه؟ بيكون من plusieurs gaz. هو un mélange de plusieurs gaz. بيكون من غازات كتيرة. premièrement او le gaz abondant، اكتر غاز واكبر كمية من الغاز موجودة في الانفلوب اتموسفيريك c'est le gaz de nitrogène qui se compose او qui représente 70% de l'enveloppe atmosphérique. وكمان احنا هندرس النيتروجين، اسمه كمان ليه اسم تاني اسمه ازوت. يبقى le nitrogène ou l'azote c'est le gaz abondant هو qui représente 70% de l'enveloppe atmosphérique. طب le deuxième gaz c'est l'oxygène qui représente 21% de l'enveloppe atmosphérique، وهو ده اللي هندرسه في الليسون بتاعنا النهارده، l'oxygène. و les autres gaz comme la vapeur d'eau et le dioxyde de carbone ou des autres gaz sont rares comme l'argon représentent 1% de l'enveloppe atmosphérique. عندنا غازات تانية زي الفابور دو، البخار المية، وديوكسيد دو كربون اللي هو غاز ثاني اكسيد الكربون، وغازات تانية بتمثل 1% بس. يبقى عندنا دو غاز مهمين بالنسبة لنا، هما 3 غاز اللي هندرسهم في الunité 3. عندنا premier gaz c'est l'azote qui représente 70%, puis l'oxygène 21%, puis les autres gaz comme le dioxyde de carbone et la vapeur d'eau. يبقى ناخد بالنا من التوا غاز الاساسيين بتوعنا بتوع الunité ده. La structure du dioxygène بيكون من ايه بقى؟ مكونات الاكسجين. الديوكسيجين سي لا لوسون، نوتر لوسون المرة دي هو هندرس أول جاز هندرسه ديوكسيجين. طب الديوكسيجين ده بيكون من ايه؟ son molécule se forme de 2 atomes du dioxygène O2. الاسم العلمي بتاع الديوكسيجين O2. ليه اسمه O2؟ O c'est يعني لو سيمبل دو أكسجين. اوكي خلاص خلصنا O. طيب 2 دي يعني ان هما بيكون الموليكول بتاعه. موليكول يعني ايه؟ يعني سي لا بلو بيتيت بارتي دو لوكسيجين، اصغر وحده نقدر نعملها، اصغر يونيتي موجوده في الغاز اكسجين هي الموليكول. الموليكول ده بيكون من 2 اتوم، 2 اتوم اكسجين واكسجين، 2 اتوم من الاكسجين. الاكسجين يعملوا لنا موليكول نسميناها O2 وعم بتعمل لنا غاز ديوكسيجين. يعني ايه برضو موليكول؟ يعني ايه اتوم؟ الموليكول هي اصغر بارتي، اصغر جزء موجود في الجاز. اصغر جزء، مش لازم جاز بس، موليكول ده اصغر حاجه، اي حاجه موجوده في الماتير، سواء الماتير دي سوليد او ليكيد او جازو. طيب الموليكول هي اصغر حاجه. طب الاصغر منها ايه؟ الاتوم. الاتوم اللي هي الذره. عارفين علم الذرات؟ العلم بقى بتاع الذرة، او ما الذرة دي اصغر حاجة في الجاز اكسجين، او 2 اتوم من الاكسجين ادونا O2.
عشان كده الرمز بتاع الاكسجين اسمه O2، هو 2 اتوم du dioxygène. طيب عندنا هنا question. Dites pourquoi le pourcentage du dioxygène reste constant dans l'air. هو البورسنتاج بتاعت الاكسجين احنا قلنا ان هي بيمثل 21% du ايه du volume de l'air، يعني 1/5 du volume de l'air. يعني لو جبنا l'air وقسمناه ل 5 parties هتطلع 1/5 une seule partie c'est pour l'oxygène اللي هو représente 21% du volume de l'air. هي ليه بقى البورسنتاج دي النسبة دي ثابتة في الجو؟ بنحاول ان يعني ربنا كده خلقها نسبة ثابتة ولازم تبقى ثابتة. لو حصل ان هي قلت او زادت بيبقى فيها ايه خلل في النظام الجوي او في البيئة. طيب ليه بقى النسبة دي ثابتة ما بتتغيرش؟ عندنا ريبونس كار durant la photosynthèse، خلال عملية التمثيل الضوئي اللي احنا عارفين ان هي اسمها لا فوتوسينثيز، بيحصل ايه؟ La plante verte prend le dioxyde de carbone CO2. احنا اخدنا درسنا قبل كده ان البلانت فيرت durant la photosynthèse بتعمل ايه؟ البلانت فيرت بتاخد الديوكسيد دو كربون وبتعمل ايه؟ الديوكسيد دو كربون اللي هو السيمبل بتاعه CO2، وبتعمل ايه؟ برودوي لو ديوكسيجين، بتطلع رجت الاكسجين، بتطلع اكسجين اللي هو الاو 2. لكن طب احنا عم نعمل ايه بقى؟ احنا كاتر فيفون، احنا كأم وليزانيمو بيعملوا ايه؟ pendant la respiration، اثناء التنفس les êtres vivants، les êtres vivants بيعملوا ايه؟ prennent الاكسجين، بياخدوا بقى الاكسجين اللي طلعوا مين؟ اللي طلعوا البلانت، برودويز، وبننتج ايه؟ بننتج ديوكسيد دو كربون، بنخرج ديوكسيد دو كربون. خدنا درسنا في السيستم ريسبيراتوار قبل كده ان احنا بنعمل ايه؟ ان احنا les êtres vivants les animaux ou l'homme prend l'oxygène و produit le dioxyde de carbone. يبقى tous les êtres vivants sauf les plantes، طبعا les plantes دي êtres vivants، بنعمل ايه؟ prennent l'oxygène qui l'oxygène ده مين اللي انتجه؟ c'est ايه؟ c'est la plante verte، و produisent le dioxyde de carbone. عشان كده نسبة البورسنتاج بتاعت الأكسجين في l'air ثابتة constant ne change pas. 21% de l'enveloppe atmosphérique représente l'oxygène. C'est à cause de la photosynthèse et de la respiration des êtres vivants. يبقى نسبة الأكسجين كده هنوصل لحاجة تانية، إن المصدر الأساسي بتاعنا بتاع الأكسجين هو مين؟ هو البلانت فيرت. Premièrement, quelles sont les sources de dioxygène dans l'enveloppe atmosphérique؟ ايه هي مصادر الاكسجين في الغلاف الجوي؟ احنا خدنا قبل كده ان الانفلوب اتموسفيريك se compose de plusieurs gaz، بيكون من العديد من الغازات. Premièrement عندنا اهم جاز بالنسبه لنا، بس مش هو اكبر جاز، عندنا اهم جاز هو الاكسجين او الديوكسيجين. الاكسجين بقى السورس دو ديوكسيجين دون لانفلوب اتموسفيريك، ايه مصدر بقى ان المفروض يبقى فيه اكسجين بنسبه معينه في الجو عشان الانسان يقدر يعيش؟ ايه هي النسبه دي؟ قد ايه؟ ومش قد ايه، ايه هي مصادر الاكسجين اللي بتحفظ عليه ان هو ما يختفيش من الارض؟ La plante verte. La plante verte produit le dioxygène dans l'air pour compenser la consommation du dioxygène durant les opérations de respiration et de combustion. يعني ان النبات هو المصدر الرئيسي للاكسجين في الجو عشان يعوض استهلاك الاكسجين عن طريق التنفس او الاحتراق. احنا عارفين ان الكومبوستيون الاكسجين ادى للكومبوستيون، ان الاكسجين بيساعد على الاحتراق، وكل ما يبقى فيه حريق اكتر كل ما يبقى فيه الاكسجين بيقل، كل ما يبقى فيه كونسوماسيون للاكسجين، كل ما يبقى فيه ريسبيراسيون. الكائنات الحيه كلها اللي هو ما عدا البلانت طبعا، les animaux et les hommes et respirent de dioxygène. فدلوقتي الديوكسيجين بيقل. البلانت فيرت بقى بيعوض الحكايه دي. البلانت فيرت هو اللي بيطلع لنا الاكسجين عشان يعوض الكونسوماسيون
بتاعة الأكسجين à travers la respiration et la combustion. بعد ما عرفنا ان السورس برينسيبال دو l'oxygène c'est la plante verte. طيب comment la plante verte produit-elle du dioxygène؟ ازاي بقى البلانت فيرت بتنتج اصلا الاكسجين ده؟ عندنا الايماج دي بنلاقي ايه؟ بنلاقي ان l'arbre prend quelque chose pour produire des autres choses. يعني ايه؟ هنفهم اكتر. La photosynthèse c'est produite dans les chloroplastes de la plante à travers l'absorption de. احنا دلوقتي plante verte comme l'arbre بتعمل ايه؟ بتعمل فوتوسينثيز. بتعمله فين؟ بتعمله في حاجه اسمها كلوروبلاست. الكلوروبلاست دي موجوده في البلانت. بتعمل ايه عشان تقدر ان هي تعمل الفوتوسينثيز وايه pour produire la nourriture pour la plante. بتعمل ايه؟ بتابسورب quelque chose. absorbe trois choses. Première chose, la plante verte absorbe l'eau et les matières minérales du sol. يبقى احنا بنشوف كده الاربر اللي قدامنا دي absorbe ايه؟ بتمتص الميه والاملاح المعدنيه من الايه؟ من الارض. طيب deuxièmement, la plante absorbe le dioxyde de carbone de l'air. بتاخد حاجه تانية بتاخدها من الاير. بتاخد ايه؟ بتاخد الديوكسيد دو كربون. طيب troisièmement, la lumière solaire. يعني من غير التروا فاكتور دول مش هتقدر تعمل photosynthèse. La plante ne peut pas faire la photosynthèse sans eau et matières minérales du sol, sans dioxyde de carbone dans l'air, sans la lumière solaire. يبقى pour produire l'oxygène لازم تعمل photosynthèse. طب الفوتوسينثيز بيحصل بايه؟ بالابسوربسيون دو 3 فاكتور. لو et les matières minérales du sol بتاخدهم من السول، وبتاخد حاجتين تانيين من فوق من الايه؟ من l'air، من ديوكسيد دو كربون de l'air ومن la lumière solaire. Pourquoi? Pour produire de l'oxygène. عشان تنتج اكسجين لازم لها التروا فاكتور دول. عندنا activité pour calculer le pourcentage du dioxygène dans l'air. عشان نحسب نسبة النسبة المئوية بتاعة الأكسجين في الجو في الغلاف الجوي. عندنا les étapes. Fixe une bougie enflammée dans un bassin contenant de l'eau colorée. أول حاجة بنعملها هنجيب شمعة، والشمعة دي يعني هي مولعينها يعني مضيئة في وهنحطها في ايه؟ هنحطها في وعاء مليان ميه ملونه. Deuxièmement, couvre la bougie avec une éprouvette graduée. هنجيب بقى ايه؟ هنجيب éprouvette graduée. يعني ايه éprouvette graduée؟ قلناها قبل كده، دي من الادوات اللي كنا بنستخدمها. هي انبوبة اختبار بيبقى عليها ارقام، ففيها ارقام فباينه مثلا الميه وصلت لغايه 30 مليلتر، ولا يعني فيها ارقام زي الرجل كده. Détermine le niveau de l'eau colorée dans le bassin à l'extérieur et à l'intérieur de l'éprouvette. احنا بيفيدنا ايه من الابروفات جراديويه؟ بيفيدنا ايه الجراديواسيون دي؟ الارقام اللي موجوده على الابروفات دي فادتنا في ايه؟ في ان احنا بنحدد مستوى الميه الملونه دي اللي جوه الباسان، جوه الوعاء اللي حطيناه من بره ومن جوه، وصلت لغايه فين. يعني هي دلوقتي اما حطينا الشمعه وغطيناها بالابروفات جراديويه هتطلع طبعا مستوى الميه هيطلع، فهيدخل جوه الابروفات جراديويه وهيبقى في ميه براها. فهنشوف الايه؟ النيفو بتاع l'eau وصلت لغايه فين بره وجوه الانتيريور اكستيريور. بتاع لوبسيرفاسيون هنلاحظ ايه؟ هنلاحظ ان لابوجي سيتان، ان الشمعه اتطفت. هنلاحظ deuxièmement ايه؟ ان l'eau monte dans l'éprouvette et occupe le 1/5 de son volume pour compenser la perte du dioxygène consommé par la bougie. يعني هنلاحظ ارتفاع مستوى الميه جوه الابروفات من جوه مش من بره. ايه قد ايه؟ هيرتفع خمس الفوليوم بتاعه. ليه؟ عشان يعوض ايه؟ فقد الاكسجين
اللي استهلكته مين؟ استهلكته الشمعة قبل ما تنطفي. لكم عشان يعني كده معناها ان ايه؟ وصلنا للكونكلوزيون ايه؟ ان لو ديوكسيجين اوكوب 1/5 او 21% du volume de l'air. هنوصل ان الاكسجين بيشغل خمس او 21% من كتلة الهواء، وهو ده البورسنتاج دو ديوكسيجين دون l'air atmosphérique. La préparation du dioxygène au laboratoire. دلوقتي ازاي نقدر نحضر الاكسجين؟ احنا خلاص عرفنا ان السورس برينسيبال دو ديوكسيجين دو لوكسيجين دون لير اتموسفيريك سي لا بلانت فيرت، لكن هل ممكن ان احنا نعرف نعمل او نستخرج الديوكسيجين من لير في اللابو؟ طبعا بعمليات كيميائيه نقدر ان احنا نطلع نفصل الاكسجين عن الايه، عن لاغ، لان لاغ بيتكون من، قلنا قبل كده، من ازوت وديوكسيد دو كربون وفابور دو واكسجين، وكي ريبريزونت كام 21%، ده 1/5 دو فوليوم دو لاغ. طب هل ممكن ناخد الديوكسيجين عن بقيه اللاغ، نستخلصه كده او ناخده من بقيه اللاغ، الميلانج ده كله؟ طبعا. ازاي؟ فورم، هنعمل الاكتيفيتي ده. هنجيب الاول شايفين الشكل اللي قدامنا ده؟ فورم لاباراي مونتري دون لا فيجور. شايفين الفيجور اللي قدامنا ده؟ هنعمل الفيجور ده طبعا ده في اللابو. مي اون كونتيتي دو اهم حاجه ناخد بالنا من الماتي او الاليمون شيميك اللي احنا هنستخدمهم، دي اسماء كده تتحفظ. مي اون كونتيتي دو ديوكسيد دو مانغانيز دون لو فلاكون. هنجيب فلاكون او زي سيلندر كده، الفلاكون دي اللي قدامنا هنحط فيها ايه؟ هنحط فيها ديوكسيد دو مانغانيز. ديوكسيد دو مانغانيز هنحط بعد كده ايه؟ رامبلي لونتونوار افيك دو بيروكسيد ديدروجين. ونجيب انتونوار اللي هو زي القمع كده، ونحط عليه ايه؟ بيروكسيد ديدروجين. يبقى المهم عندي بالنسبه لي ان احنا نعرف يعني ايه، مش يعني ايه، يعني ان احنا هنستخدم ايه؟ هنستخدم ديوكسيد دو مانغانيز، كل دول إليمون شيميك، وعليه بيروكسيد ديدروجين. وبعدين ouvre le robinet pour permettre la descente d'une petite quantité de peroxyde d'hydrogène sur le dioxyde de manganèse. دلوقتي هنفتح الايه، الانتونوار ده، القمع اللي فوق ده، هنفتحه ونحط كميه من البيروكسيد، كميه من البيروكسيد ديدروجين نخليها تنزل على الديوكسيد دو مانغانيز. يبقى عندنا عاملين، ديوكسيد دو مانغانيز وبيروكسيد ديدروجين. اللي حصل هنلاقي الناحية التانية بقى des bulles de gaz apparaissent en haut du cylindre. هنلاقي الناحية التانية، هو طبعا ده متوصل من الناحية التانية بحاجة، وبعد كده بعد ما حطينا فوق الايه، فوق البيروكسيد فوق الديوكسيد دو مانغانيز حطينا بيروكسيد ديهيدروجين، السيداجاج دو ايه، هيطلع بخار او هيطلع هواء. الهواء ده متوصل بمكان تاني، بسيلندر تانية، بتويو تانية، لباسان كده مليان ميه. هيحصل ايه؟ هيحصل دي بول دو غاز اباريس اون هو دو سيلندر. هتتكون ايه؟ فقاعات من الغاز موجوده فوق السيلندر ده. ايه ده بقى؟ ده الديوكسيجين. اللي حصل ان لو بيروكسيد ديدروجين اللي هو H2O2، اللي هو الاسم العلمي بتاعه H2O2، سو ديكومبوز، اتحلل وتفصل، يتحلل لايه؟ ان بريزونس، في وجود مين؟ في وجود الديوكسيد دو مانغانيز، لايه؟ للو واكسجين. الناحيه الثانيه تحول لايه؟ لميه واكسجين. الايه؟ البيروكسيد ديدروجين هنا اللي هو الاسم العلمي بتاعه H2O2 se décompose، اتحلل لايه؟ اتحلل في وجود مين؟ في وجود الاول الديوكسيد دو مانغانيز. يبقى الديوكسيد دو مانغانيز هو ايه؟ هو كاتاليزور. يعني ايه كاتاليزور؟ هنفهم يعني ايه كاتاليزور بالتفصيل، بس ايه المهم ناخد بالنا جدا ان البيروكسيد ديدروجين se décompose en présence du dioxyde de manganèse en eau et oxygène, en deux choses، O واكسجين.
يبقى عشان نحصل على الاكسجين خدنا ايه؟ خدنا اليمون شيميك اسمه بيروكسيد ديدروجين. البيروكسيد الهيدروجين ده ايه السيمبل بتاعه H2O2. عمل ايه؟ حصل له ايه؟ حصل له ديكومبوزيشن. حصل له ديكومبوزيشن في وجود مين اللي ساعده ان هو سو ديكومبوز للو اكسجين؟ الديوكسيد دو منغنيز. دي اسماء علميه كده تتحفظ زي ما هي. دي pourquoi l'oxygène est collecté en déplaçant l'eau vers le bas. لاحظنا في الاكسبيرينس اللي فاتت دي ان الاكسجين عمل له ايه؟ الاكسجين ظهر فين؟ en haut du cylindre. يعني حصل ايه؟ حصل ان هو ساب لو تحت، déplace l'eau vers le bas، وهو طلع vers le haut. ليه؟ لان الاكسجين car il est peu soluble dans l'eau. الاكسجين صعب ان هو يدوب في الميه، فعشان كده هنلاقي ان هو البول بتاعت الجاز de l'oxygène se trouve en haut du cylindre et en déplaçant l'eau vers le bas. الميه طبعا نزلت تحت والبول دو جاز طلعت ايه فوق، لان هو ايه peu soluble dans l'eau، ما بيدوبش بسرعه في الميه، بيدوب بس يعني بصعوبه، يبقى peu soluble dans l'eau. طيب احنا خدنا في الاكتيفيتي اللي فات كلمه كاتاليزور، وقلت لكم ان الديوكسيد دو منغنيز هو كاتاليزور عشان الاكتيفيتي اللي هو قدرنا ان احنا نحصل على لو والاكسجين من خلال الايه؟ الديوكسيد دو منغنيز. الديوكسيد دو منغنيز هل هو كان ايه هنا؟ كان كاتاليزور. يبقى اللوغال كان لوغال دو ديوكسيد دو منغنيز كان هنا في الاكتيفيتي ده ايه وظيفته؟ وظيفته ان هو إلي نومي كاتاليزور. هو كان كاتاليزور. يعني كاتاليزور. كاتاليزور عارفين كده في العربي كاتاليزور يعني حافز، يعني حاجه بتشجعني ان انا اعمل حاجه. يعني مثلا ما بابا يقول لي ايه انا هديك الهديه دي، هجيب لك اكس بوكس لو انت مثلا نجحت في الامتحان وجبت فول مارك، جبت درجه كويسه جدا. طيب ده ايه؟ ده كاتاليزور، ده حافز. بيبقى ايه؟ الحاجه قدامي موجوده وبتخليني ايه؟ عندي دافع وحافز ان انا اتشجع ان انا اعمل الحاجه دي. هي نفس الحكايه هنا الديوكسيد دو منغنيز كان ايه؟ كان كاتاليزور. عمل ايه كاتاليزور ده؟ يعني ايه بقى بالاسم العلمي او الديفينيسيون scientifique du catalyseur؟ il est une substance chimique. هو ماده كيميائيه بتعمل ايه؟ وظيفتها ايه؟ qui accélère la réaction chimique. بتسرع التفاعل الكيميائي. ne change pas en quantité et en propriété après la réaction chimique. هل بيحصل له اي تغيير بعد الرياكسيون شيميك؟ لا. il garde sa quantité et ses propriétés. بيحافظ على كميته وخصائصه والكاركترستيك بتاعته. يبقى هو كاتاليزور. هو ما هو الا ايه؟ الا دوره ايه؟ دوره accélère la réaction chimique. عشان كده اسمه كاتاليزور. il ne change pas en quantité et en propriété après la réaction chimique. les propriétés du dioxygène. ايه بقى خصائص الاكسجين؟ الاكسجين ليه 6 propriétés هندرسهم النهارده. اول حاجه من الاكتيفيتي، كل الاكتيفيتي اللي فاتوا دول قدر العلماء ان هم يوصلوا لكاركترستيك هنقولهم دلوقتي وهنجمعهم دلوقتي مع بعض. premièrement il est incolore sans saveur ni odeur. يعني ايه؟ يعني هو sans couleur ملهوش لون، sans saveur ملهوش طعم، ni odeur وملهوش رائحه. طيب deuxièmement peu soluble dans l'eau. من الاكتيفيتي اللي احنا قلناه préparation de l'oxygène dans le laboratoire قدرنا وصلنا لايه؟ وصلنا ان الاكسجين بيدوب بصعوبه في الميه، عشان كده هو بيتكون بايه؟ بديبلاسمون دو لو vers le bas وهو بيطلع en haut. تمام؟ طيب troisièmement plus lourd que l'air. il remplace l'air. يعني ايه؟ يعني هو اتقل من الهواء، هو اتقل حاجه في الهواء، فعشان كده هو il peut remplacer l'air.
quatrièmement il est neutre. neutre يعني ايه؟ neutre يعني il n'a pas d'effet sur le tournesol. التورنسول احنا درسنا قبل كده ان التورنسول او الورقه بتاعت عباد الشمس دي المفروض ان في اليمنت شيميك او سبستانس شيميك، المواد الكيميائيه بتغير لونها، وعلى حسب الماده الكيميائيه او السبستانس شيميك il change et la couleur du tournesol. لكن l'effet du dioxygène sur le tournesol est neutre، يعني هو il n'a pas d'effet sur le tournesol، ملوش اي تأثير عليها، ما بيغيرش لون. cinquièmement ne brûle mais aide à la combustion. يعني ايه؟ يعني ان هو مش بيحرق بس بيساعد على عملية الايه؟ عملية الاحتراق. عملية الكومبستيون هو بيساعد فيها، يعني كل ما يبقى فيه اكسجين في الجو الكومبستيون بتحصل يعني. sixièmement se caractérise par son pouvoir de s'unir directement avec la plupart des éléments formant des oxydes. يعني ايه؟ بيتميز بان ايه؟ بانه ليه قدرة ان هو بيتحد مع les autres او اغلب الاليمنت شيميك وبيكون حاجة اسمها اوكسيد، وهندرس يعني ايه الاوكسيد. يبقى l'union du d'oxygène avec la plupart des éléments بتنتج حاجة جديدة اسمها اوكسيد. دول البروبريتي دو ديوكسيجين يتحفظوا 6 بروبريتي بيتحفظوا من الاكتيفيتي اللي احنا ايه خدناها. احنا عرفنا ان الاكسجين ادى على كومبستيون، ومن البروبريتي دو الاكسجين ان هو il aide à la combustion، و sixième propriété il est il s'unit avec la plupart des éléments pour former les oxydes. طبعا احنا عايزين بقى نعمل كده كومباريزون بين الاكسيداسيون والكومبستيون. مش الحاجتين دول الاكسجين بيبقى مهم فاكتور فيهم عشان يحصلوا الاكسيداسيون والكومبستيون؟ طب ايه الفرق بينهم؟ l'oxydation est une union lente entre le dioxygène et les éléments en présence de l'eau l'humidité. يعني الاكسيداسيون الاكسده كده بالعربي هو ايه؟ هو اتحاد بس بطيء لمين؟ للاكسجين مع les autres éléments في وجود ايه؟ لازم يبقى في وجود مين؟ في وجود لو، يبقى هو union بس لونت، والبريزانس لازم شرط كده يبقى موجود ايه؟ موجود لو او الهوميديتي اللي هي الرطوبه. طيب اكزامبل على كده ايه؟ لا روي دو فير. لا روي دو فير اللي هو الصدى اللي بيحصل للحديد. طيب هل هو الاكسيداسيون ده بيحصل حاجه شانجمون؟ يعني لا ماس des matières ne change pas après leur union avec le dioxygène. يعني ايه؟ يعني الوزن بتاع الماتير بتاع الاليمون اللي هو اللي عمل يونيون مع الاكسجين ne change pas، ما بيحصلوش اي تغيير، بس ما بيحصلوش اي تغيير في الايه؟ في الماس، في الوزن يعني، بس طبعا بيحصلوا تغيير في الشكل. يبقى الماس بيفضل زي ما هو après l'union avec l'oxygène. طب la combustion. La combustion c'est une union برضو، بس هو union ايه؟ rapide. يبقى الاكسيداسيون هو union lente بيحصل بسرعة، ولازم يبقى فيه ايه؟ في لو. طب الكومبستيون لا، هو الكومبستيون هو union رابيد او سوري، الاكسيداسيون هي union lente يعني بياخد وقت عشان يتحد، لكن الكومبستيون هو union rapide. entre quoi? entre le dioxygène et les éléments، وهو اتحاد بين الاكسجين والاليمون en résulte، وبينتج ايه بقى؟ بينتج chaleur ولوميير. مش احنا بنقول الحريقه بتطلع لنا ايه؟ النار دي بتطلع ايه؟ بتطلع اضاءه وبتطلع حراره، يبقى بتطلع ضوء وبتطلع حراره. زي ايه؟ زي لا كومبستيون دو فيل دو نيتواياج. لو جبنا سلك المواعين وحرقناه هيحصل ايه؟ هيتحرق، اوكي، وهيحصل ايه كمان؟ هيتحرق ويطلع نور وهيطلع حراره، بس هيحصل حاجه كمان. هيحصل ايه؟ ان لا ماس دي ماتيير augmente après leur union avec le dioxygène. يعني لو جبنا الفيل دو نيتواياج ده ووزناه قبل الكومبستيون وبعد الكومبستيون، هنلاقي ان ابخي لا كومبستيون لا ماس اوجمانت، الماس بتاع الفيل دو نيتواياج ده هيكبر، هيبقى اتقل. ده حصل بسبب ايه؟ بسبب الانيون مع الاكسجين. طيب يبقى دونك هنا بقى وصلنا لايه؟ وصلنا ان
Si l'union est rapide et en résulte de la chaleur et de la lumière, elle sera nommée la combustion. يعني لو الاتحاد ده بين الاتنين دول union، l'oxydation والcombustion دول union. لكن لو الunion ده حصل plus rapide وفي حصل ريزولتا ليه ان هو في chaleur وفي lumière، هيبقى اسمه ايه؟ هيبقى اسمه combustion. طيب tandis que si elle a lieu lentement et à l'humidité, elle sera nommée oxydation. يعني لو في نفس الوقت حصل بقى union، بس حصل union ايه lentement، خد وقت شويه، وكان في ايه، في لو، في رطوبه، l'humidité، هيبقى اسمه ايه؟ هيبقى اسمه اوكسيداسيون. الاتنين يونيون، بس هو ده الفرق بينهم، واحد لانت واحد غير، واحد الماس نشونج با، واحد لاماس شونج او اوجمانت. واحد بيبقى فيه بريزونس دو لو، ده شرط كونديسيون، والتاني ريزولت دو لا شالور اي دو لا لوميير. واحد اسمه اوكسيداسيون واحد اسمه كومبوستيون. نوصل هنا لدو كيستيون عندنا. que se passe-t-il quand؟ اللي بيحصل لو premièrement tu fais mouiller des clous fabriqués en fer ou en un fil de nettoyage et laisse-le plusieurs jours dans un climat humide. يعني ايه اللي هيحصل لو احنا ايه بلينا شويه يعني اليدولو في ايه، في كلو فابريكي ان فير، في مسامير معموله من الحديد، او الفيل دو نتواياج اللي هو سلك المواعين المعمول من الفير برضو، وسبناه في ايه، في جو رطب في ميه حواليه او كده، هيحصل ايه؟ لو حتى لو لاحظت كده ان انت لو سلك المواعين سبته كذا يوم عند ماما، سابته في المطبخ كذا يوم، وطبعا في المطبخ وفي ميه وكده، هيحصل ايه؟ هيحصل غوي. يعني ايه؟ les clous et le fil seront surmontés par la rouille. يعني الحديد او المسامير المصنوعه من الحديد او السلك المواعين ده هيبقى فيه طبقه فوق اسمها غوي. الغوي ده يعني الصدى. ce qui est nommé oxydation. هنا حصل الاوكسيداسيون، هنا اللي احنا الاوكسيداسيون اللي احنا قلنا عليه ده ايه؟ الطبقه دي الغوي ده هو ده بسبب ايه؟ بسبب l'union de l'oxygène avec ايه؟ avec le fer او les clous et le fil de nettoyage. حصل الطبقه دي اسمها غوي. طيب ده première activité. Deuxième activité, tu brûles. Qu'est-ce qui se passe si tu brûles un fil de nettoyage fabriqué en fer؟ طب احنا حصلنا في الاولاني ان احنا سيبنا الفيل دو نتواياج دون لو. طب الدوزيامون في الاكتيفيتي ده لا، احنا بقى هنحرق الفيل دو نتواياج. الفيل دو نتواياج هيحصل له ايه؟ لو فيل دو نتواياج brûle rapidement، هيتحرق بس بسرعه. et le fil devient plus lourd car الفيل بقى وزنه هيزيد، augmente la masse، sa masse augmente. ليه؟ بسبب ان dioxygène s'est uni avec le fer pour former l'oxyde de fer. هنا الاكسجين اتحد مع مين؟ مع الفير، عشان يكون ايه؟ يكون اكسيد دو فير. كون اكسيد دو فير وحصل اليونيون رابيدمون، وحصل كمان ايه؟ ان لا ماس دو فيل دو نيتواياج اوغمونت. هنا نعرف ايه؟ ناخد ايه من الكلام ده؟ ناخد ان الديوكسيجين a le pouvoir de s'unir directement avec la plupart des éléments formant des oxydes. نرجع تاني للبروبريتي بتاعة الأكسجين اللي احنا قلناها قبل كده، ان الديوكسيجين عنده البروبريتي ان هو s'unir avec la plupart des éléments pour former les oxydes. طيب واحنا نوصل لكيستيون ليه ما حدش فكر ان pourquoi après la combustion du fil de nettoyage fabriqué en fer sa masse sera plus grande qu'avant sa combustion؟ ليه بعد الكومبستيون بتاع الفيل دو نتواياج اللي معمول من الفير الماس بتاعه augmente qu'avant sa combustion؟ ليه؟ لان car il s'unit avec le dioxygène pour former l'oxyde de fer. هنا حصل ايه؟ حصل union مع الاكسجين، فبقى عليه كمان اكسجين، بقى معاه اكسجين، يبقى كده الفورم ايه؟ الاكسيد دو كربون. مين هما؟ الفيل دو فير والديوكسيجين مع بعض كونوا ايه؟ كونوا اكسيد دو فير. طيب ده بالنسبه للاكسيداسيون. طيب بالنسبه ان احنا في كيستيون تاني بنقول ايه؟
Pourquoi on doit peindre les objets fabriqués en fer comme les colonnes des ponts et de temps en temps؟ ليه من وقت للتاني لازم هتلاقينا كده بنبيض الايه الحاجات المصنوعة من الحديد؟ زي ايه؟ زي الكباري، زي العمدان اللي في الشوارع، زي مثلا المراكب الكبيرة. ليه كل بتلاقيها من فترة لفترة لازم نبيضها ندهنها؟ ليه؟ pour les protéger de la rouille et de la corrosion. يعني ايه؟ يعني عشان نمنع عنها الصدى. ما الحاجات دي مصنوعة من ايه؟ مصنوعة من الحديد، والحاجات دي في المية، واحنا قلنا ان الايه الاكسيداسيون هو اونيون، بس بياخد وقت لونت، اونيون لونت. طيب عشان نمنع الغوي والصدى والتآكل بتاع الكالان دي بان اللي موجودة اصلا في المية، بيحصل ايه؟ من وقت التاني لازم تتبيض. ليه؟ عشان نحميها، نعمل طبقة عازلة من يعني ايه؟ نعمل طبقة عازلة من المية عن ما تخليش المية توصل على طول للحديد، لا ممكن يتآكل ويحصل غوي، وطبعا البان يقع او المراكب تتآكل وتنهار وكده، يبقى الصدى يدخل في الحاجة. فعشان كده لازم تتبيض من وقت للتاني. هنيجي لآخر partie dans notre leçon، l'importance et les usages du dioxygène. ايه استخدامات وأهمية الأكسجين في حياتنا؟ Premièrement, le dioxygène est nécessaire à la respiration et à la combustion des aliments pour produire l'énergie nécessaire aux opérations vitales. طبعا عرفنا من كل اللسون ان الاكسجين مهم للريسبيراسيون، وايه وان هو يساعدنا ان احنا طبعا خدنا في الاباري ديجستيف، اخدنا ان الاكسجين بيساعد ان هو ان احنا نحرق طعام عشان ننتج انرجي. عشان ننتج انرجي؟ عشان نقدر ان احنا نعمل اوبيراسيون فيتال. الاوبيراسيون فيتال العمليات الحيويه اللي جوه جسمنا، التنفس والهضم وكل حاجه، والقلب بيشتغل، كل ده محتاج محتاج اكسجين. يبقى الاكسجين important pour la respiration et la combustion des aliments. Deuxièmement, l'eau se compose de quoi? De l'union du dioxygène avec l'hydrogène, H2O. l'eau الاسم العلمي de l'eau H hydrogène 2O، H2O. يعني ايه H2O؟ يعني l'eau بتتكون من 2 atomes d'hydrogène et 1 atome d'oxygène. يعني ان l'eau بتتكون من اتحاد الاكسجين مع الهيدروجين، عشان كده اسمها العلمي H2O. طب troisièmement, l'ozone O3 se compose de 3 atomes d'oxygène qui forment la couche d'ozone. يعني ان الاوزون، طبقة الاوزون دي موجودة c'est une couche dans l'enveloppe atmosphérique، بيحيط بغلاف بالارض، غلاف جوي كده ليه طبقات، وهندرسهم ما نكبر شوية. الكوش، واحد من الكوش دول اسمه اوزون. الاوزون ده بيتكون من بيتكون من 3 اتوم دوكسجين، بيكونوا الاوزون. طب الاوزون ده ايه اهميته؟ يعني ايه مشكلة ما يتكون الاوزون من 3 اتوم دوكسجين؟ ايه المشكلة يعني؟ لا كوش دوزون ليه اهميه جدا مهمه في في حياه الانسان. عشان كده حتى يقولك خرم الاوزون. ايه ثقب الاوزون ده؟ يعني ايه ثقب الاوزون ده؟ La couche d'ozone protège la Terre des radiations nuisibles provenant du soleil. هنا نعرف ان الاوزون ليه امبورتانس مهمه جدا جدا للارض. ليه ايه؟ هو بيحمي الارض من الرادياسيون نويزيبل دو سوليل، من الاشعه الضاره، الاشعه الفوق البنفسجيه اللي جايه من الشمس. فعشان كده الكوش ده مهم جدا. واما حصل الثقب اللي موجود في الاوزون، حصل خلل في الجو، الكليما مونديال حصل فيه حصل فيه déséquilibre. C'est pour cela l'ozone est très important pour la vie sur la Terre. Le dioxygène est comprimé dans des bouteilles en fer pour l'utiliser
بمعنى ان احنا بنستخدم on utilise l'oxygène او بنستخدم الاكسجين في انابيب وبنضغطه داخل انابيب من الحديد عشان نستخدمه في ايه. يبقى هنا l'emploi de l'oxygène. Premièrement, la respiration artificielle pour les malades qui souffrent de difficultés respiratoires. هنا اما يبقى في دي مالاد وعندهم دي difficultés في الاباريل ريسبيراتوار، بنحتاج البوتي دي اوكسجين في عملية التنفس الصناعي او la respiration artificielle. Deuxièmement, les opérations chirurgicales. يعني les opérations chirurgicales يعني العمليات الجراحية. Troisièmement, la plongée sous-marine ou l'alpinisme en s'éloignant de la surface de la Terre, la quantité du dioxygène diminue car il est plus lourd que l'air. هنا بمعنى ان الغواصين او اللي هم بيتسلقوا الجبال، لان الابتعاد عن سطح الارض سواء بالارتفاع او بالنزول تحت سطح الارض اللي بيخلي كمية الاكسجين تقل. لان ليه احنا خدنا في اللسان ان الاكسجين بلو لور كولير، هو اتقل من ايه، من الهواء. فاما ما نبتعد عن السيرفاس دو لا تير، بنبتعد عن مستوى سطح الارض، بيحصل سواء sur les montagnes او sous la mer، يعني سواء فوق الجبال او تحت البحر، كده بنبتعد عن سطح الارض. فبيحصل ايه، بيحصل ان الكوانتيتي دي اوكسجين ديمينيو، كميه الاكسجين الموجوده بتقل. فهنا بنحتاج الايه، البوتاي دي اوكسجين سواء sous la mer او sur les montagnes. Quatrièmement, souder et couper les métaux. بنستخدم الديوكسجين في اللحام او قطع الحديد، المعادن pardon. يعني l'union de l'acétylène avec l'oxygène forme la flamme oxyacétylénique. في مادة اسمها اسيتيلين، دي اسيتيلين مع اتحادها مع الاكسجين بتعمل فلام او شرارة او شعلة اسمها اوكسي acétylénique. الفلام دي ايه بقى؟ la température de la flamme oxyacétylénique atteint 3500 degrés, ce qui est suffisant pour la fusion des métaux. يعني ايه؟ يعني درجة حرارة الشعلة دي اللي هي الاوكسي acétylénique اللي اتكونت من اليونيون de l'oxygène avec l'acétylène بتوصل درجة الحرارة بتاعتها، التمبيراتور بتاعتها بتوصل ل 3500 degrés. والتمبيراتور دي سوفيزون كافية عشان ايه؟ عشان تسيح المعادن، fusion des métaux. C'est la fin de notre leçon. Merci pour votre attention et à la prochaine.